الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله في دنيا الأهوام والعناء والضيق والشدة والابتلاء. وفي زمننا هذا نحتاج إلى التفاؤل الذي اصطحبه نبينا صلى الله عليه وسلم، خصوصا فيما يجري في هذا الزمن مع انتشار فيروس الكورونا. وهذا التفاؤل الذي اصطحبه نبينا صلى الله عليه وسلم في حياته كلها قولا وعملا. ولذلك في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا طيرة وخيرها الفأل. وقال عليه الصلاة والسلام: أحب الفأل الصالح. ولذلك لا بد للإنسان أن يتفاءل. تفاءلوا بالخير تجدوه، كلمة نسمعها فما أروعها. فالمتفائل بالخير سيظفر به بإذن الله عز وجل، لأن التفاؤل يدفع بالإنسان نحو العطاء والتقدم ونحو العمل والنجاح. وقد قال الله جل وعلا: إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا، فاجعل في قلبك خيرا وأبشر. التفاؤل ثقة بالله ورضاء بقضاء الله وقدره، يولد عند الإنسان همة عالية وعزيمة ونشاط متجدد. المسلم المتفائل هو متوكل على الله عز وجل، يعلم أن كل شدة فرجها آت، يتوقع الخير، يبتسم الحياة، يحسن الظن بالله الذي بيده مقادير الأمور، ويعلم أن الرحيم سيجعل بعد العسر يسرا، وبعد الضيق فرجا، وبعد الحزن سرورا. ومن عدم التفاؤل عاش في ضنك وفي ضيق وهم وفي غم، وهذا الهم والغم أودى بحياة كثير من الناس إلى اليأس. نسأل الله جل وعلا السلامة والعافية. أقول إن المؤمن حقا يعلم أن ما أصابه لم يكن ليخطئه، وما أخطأه لم يكن ليصيبه. فكن أيها المسلم ويا أيتها المسلمة على هذا الوصف مقيما، فلا تستبطئ أن يفرج الله عز وجل وأن يكشف الله عز وجل هذه الغمة، وأن تعلم أن كل فرج بإذن الله سبحانه وتعالى سيأتي. واحذر من التشاؤم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يشرح صدورنا للفأل الحسن الذي يحمل في طياته النور والسرور. والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا